هنعمل النهاردة فيديو مهم جدا ووصفة قوية جدا، لا وصفتين أقوى من بعض والتانية أهم من الأولى. هعرفكم في آخر الفيديو، تابعي معايا. أول حاجة معايا هي معلقة الكركم اللي هتودعي بيها مشاكل بشرتك من بقع وآثار حبوب. أضمن لك ومليون في المية كمان إنها هتخفي معاكي التصبغات والبقع وهتفتح البشرة من 4 ل5 درجات، هتخلي بشرتك زجاجية، نتيجة فورية هتقضي تماما تماما على كل مشاكل البشرة. هنصفي البشرة النهاردة وهنخليها زجاجية قدامك صوت. اول مكون معاه وهو معلقه الكركم، حطيت عليها معلقه من جل الصبار ودمجتهم كويس جدا، ودي خطوه مهمه. ما ينفعش تخلي شويه كركم من غير جل صبار، يعني لازم نقلب كويس جدا. وبعدين ضفنا هنا معلقه من خميره الحلويات او البيكنج باودر. دي بقى لازم تتقلب كويس، ما فيهاش نقاش. زي ما انت شايفه كده، لانك هتلاحظي، بصي عمل ازاي بالظبط، زي الماسك الكوري اللي احنا بنشتريه. غالي جدا، هو غالي يعني، انا مش هقول بكام بس انتوا عارفين. بيبقى عامل كده بالظبط على البشره اهو. عملناه ب3 مكونات، ايه رايكم بقى؟ لو وصلتي معايا لغايه، يلا اضربي على الشاشه مرتين، حطي لايك جميل زيك وكمان قلب عشان اعرف انك بتتابعيني على طول ومتابعه وصفاتي. وطبعا قوليلي بتتابعيني منين، واهلا وسهلا بالجميع. اخر حاجه ضفتها وهي معلقه من اي نوع زيت اطفال عندك، وده اضمن حاجه. اي نوع مش هتفرق. وبالنسبه للمقاطعه بس عشان ما حدش يكتب لي مقاطعه في التعليقات، انا بجيب زيت الاطفال وبحب بعبيه في ازايز بتكون فاضيه عندي، يعني مش يعني ده مش تبع المقاطعه. هنعمل ايه بقى تاني وصفة؟ دي مهمة جدا. طب ليه؟ اول حاجة عشان نضمن دايما ان البشرة تكون رطبة وجميلة وكلها نضارة، وعلشان كمان لو في اي التهابات من اي نوع ممكن تتحسس منها البشرة، بقول فرضا. تمام. الماسك ده بيهدي البشرة كده وبيخليه زجاجية، ومن اول استخدام انت هتشوفي دلوقتي بعينيكي. هنا بقى معلقة من جل الصبار، وكمان معلقة من اي نوع زيت اطفال، وكمان كبسولة من فيتامين اي. وهنا بقى ده كريم ساحر كده انا ضفته للوصفة بتاعتي، هيحطها في حتة تانية خالص، هيحول جمال الكريم وقوامه ولونه وريحته، هيخليه في حتة تانية. وضاعفت كمان المفعول بتاعه، بقى عندك كريم تفتيح وترطيب وتوحيد لون بشرة، وهيخلي بشرتك زجاجية. بس اهم حاجة انك تقلبيه كويس عشان الزيوت والكريم وكل الجل الصبار يندمجوا مع بعضهم. وتجيبي بقى برطمان قمر ازاز كده وتحفظيه عندك، مش لازم تلاجة خالص. شايفين جميل القمر؟ يعني عارفة تحسي انك عايزة تاكليه كده. اولا بصوا شكله لما بتفرديه، طبعا حطيت كمية كبيرة، بس والله عارفين مهما حطيتي منه هتلاقي ان بشرتك شربته عطشانة، لانك انتي كده كده في الشتاء بتبقى بشرتك محتاجة ترطيب قوي. شايفين جماله؟ شايفين اللمعة اللي بيديها؟ يلا بقى، مستنية ايه؟ قومي حطي لايك على الفيديو، اعملي له سيف، وقومي اعملي الوصفتين دول.